القبائلي من ولاية معسكر. نعبر عن الشعور تاعي بالفرحه والسرور والاحتفال بالمولد النبوي الشريف. والامور راهي رانا نحتفلوا به على احسن احتفال. واليوم هذا المولد هذا تزامن مع نجاح استحقاقات رئاسيه وفوز الرئيس. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد رسول الله. مولد النبوي شنو نقول لك، نعيون نهضروا، نعيون نمثلوا، بس المولد النبوي ما شاء الله ما شاء الله. نتمنوا السلام عليكم ومرحبا بكم وصحة عيدكم، ومرحبا بكم. انا من المعسكر، عندنا الشموع والدموع ومرحبا بكم، وعندنا تاع غراوين ولاد المعسكر فترة كبيرة، فترة كبيرة. رانا في العيد العواشير، سيدنا مبارك تاع ربي سبحانه، ومرحبا بكم. والاسعار راهم باطل، الزيادة دايرة تاع 86 هذا مكان. ومرحبا بكم مرحبا بكم مرحبا بكم. عندنا الشموع والدموع، عندنا الشموع والدموع، عندنا الشموع والدموع. أوراس تي في، حيث يتجلى الخبر بكل تفاصيله.